مرحبا بكم في قناة شيوات عفيف. اليوم غنوجدوا الفقاص رولي بالمربى والزنجلان. كيجي رائع والمنظر ديالو جميل كتشوفوا. مقادير بسيطه وسهله، خليكم مع المقادير والطريقه. غنحتاجوا كاس زيت ديال العنبه، واحد 2 كيسان العنبه ديال سنيده. انا عندي هذا الكاس كبير كيه 2 كيسان ديال العنبه سنيده، واحد 2 خمارات، واحد ساشي ديال الفاني، شويه النافع اختياري، ما بغيتوش النافع ديروا 2 ساشيات ديال الفاني، 4 البيضات، 125 غرام ديال المارغرين او الزبده العاديه ديال العبار، نص رابعه، وواحد القبيصات الملح، والدقيق تقريبا كيلو على حساب نخلطوه عينا ميزاننا. غناخذوا غنوضع قبيصات الملح، غنوضع الزيت سنيده، وغنوضع البيض. كي وضعت البيض غنضيف النافع، الساشي ديال الفاني، ونضيف الزبده، وغنخلطهم مزيان حتى كينسجموا كاملين. من بعد ما تخلطوا الان غنبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه حتى كيحصلوا على عجين ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش مرخوفه، تكون متوسطه، خصها تكون رطبه. غنبقى نضيف في الدقيق ونخلط، وفي الاخير غنضيف 2 خمارات. ونوريكم الشكل الاخير ديال العجين. هذا هو شكل العجين من بعد ما خلطته. الان خديته وضعتهم ما بين 2 بلاستيكات، سرحته بالمدلك كيف كتشوفوا باش كيجينا ساهل. سرحته بالمدلك. الان غناخذ المربى او الكونفيتور اللي كيكون جاري ديال الحلوى، خاص بالحلوى، وغنوضعوه فوق العجين. ما نكتروش بزاف باش ما يسيحش لينا مع الجناب ويخرج لينا من يكون كيطيب. الان غنرشو بسنجلان. يمكن لكم تعوضوه باللوز او كاوكاو مهرمش او اللي متوفر عندكم. يمكن لكم تستعملوا حتى الكوك. الان غنبداو الرولي بالخال، لا عفوا العجين، نبقاو نروليو فيه حتى كنكملوه. نبقاو حتى كنكملو، وكنوضعوها في لاطا اللي كنكون واضعين ورق الطبخ او دهنينها بالزيت. الان غناخذوا واحد صفار بيضه، واحد معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، نخلطوهم مزيان. والان غندهنوا الباغيت. انا ضغطت عليه غير شويه باش يجي شويه مسطح. الا بغيتو يجيو كونفلي كتخليوه هكذا.
كنشرطوها بفورشيط وكندخلوها للفرن اللي كنكونوا مسخنينه من قبل على نار مهيله. دائما انا الفقاس ملي كنبغي نطيبو الطيبه الاولى كنوضعوه على نار مهيله باش ما كيجيش طيب من الفوق ومن نقطعوه كنلقاو خضر. الا بقى خضر ملي كنقطعوه نبغيو نطيبوه الطيبه الثانيه كيبدا يبوق وما كيجيش المنظر ديالو جميل. انا اغلبيه ملي كنبغي نطيب الفقاس الطيبه الاولى كنكون غنطيب الخبز ولا شي حاجه كنوضعو في الطبقه اللي كتكون سكور في الفران ديال الغاز، ديك الطبقه اللي كتكون بعيده على العافيه كنخليه تما كيطيب غير على الصهد كيجي رائع وما كيتشقق ما والو وكيجي طيب من الداخل. وهذا هو شكل الفقاس من بعد ما خرجناه من الفرن. انا قطعت وحده باش تشوفوا كيجي طيب من الداخل. غنغطيوه بواحد المنديل اللي غنفزقوه بالماء ونعصروه مزيان ونغطيوه ونخليوه تقريبا واحد نص ساعه حتى يبرد ونقطعوه. من بعد ما خرجناه الان غنقطعوه. الافضل يكون الموس ماضي باش ما يتهرش لينا. كنستمر حتى كنكمل الفقاس اللي عندي وكنوضعوه في الفرن كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا ونوضعوه في اللاطه وندخلوه للفرن حتى يتحمر ونخرجوه. وهذا هو الشكل ديال الفقاس من بعد ما طيبناه يجي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. الى عجبكم وصفاتي شاركوا معايا في قناتي شهيوة عفيف باش توصلوا دائما بالجديد او ضغطوا على جيم.